بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. أهلا وسهلا فيكم في فيديو جديد. معكم خضر محمد خضر. راح نختتم الآن مشاريع جيت برينز للأسبوع هذا بالمشروع الأخير، واللي هو كان صراحة خارج السرب، مشروع الويب كويز انجن. أنا اخترت هذا المشروع يعني واعتقدت انه راح يكون سهل، لاني بعرف شوية في الويب. تعاملت قبل هيك مع بي اتش بي لارافيل، مع بايثون جانجو، مع اكسبريس من جافا سكريبت. ولكن صراحة السبرينج والسبرينج بوت هي كأنها ليفل تاني بالنسبة إلي، أو حاجة تانية. هي يعني بتستخدم عادة للانتربرايز ابليكيشنز وللأمور اللي على مستوى المؤسسات. عشان هيك للأسف ما راح أقدر أجملها كلها بفيديو واحد أو باثنين. يعني يمكن إذا حبيتوا نعمل بلاي ليست كاملة أشارك فيها اللي تعلمته في هذا البروجكت، لأنه صراحة في حاجات يعني حلوة كتير. خلونا نبدأ بداية. يعني نسأل حالنا سؤال: شو هي السبرينج بوت اللي يعني الابليكيشن كله مبني عليها؟ هي عبارة عن مكتبة مبنية على السبرينج أو فريم ورك مبنية على السبرينج. موجودة الديسكريبشن تبعها وفقا للشركة اللي عاملاها، اللي هي نفس اللي عاملة سبرينج، بتقول انه هي عبارة عن فريم ورك موجودة عشان نبني applications مبنية على السبرينج وبتشتغل. يعني نتخطى كل مراحل الكونفيجريشن، نتخطى التجهيزات، ونتخطى انه لازم نعمل سيرفر ونعمل داتابيس. كل هذه الامور بتكون بيلت ان. يعني هذا بتوفر لنا التوم كات سيرفر اللي هو بيشتغل تلقائي اول ما اشغل المشروع. قبل نشوف كيف embedded سيرفر يعني. ف هيو صار عندي انا لقيت التوم كات سيرفر على البورت 8889، وبيقبل HTTP requests. يعني بتعطيك ملف جار جاهز للتشغيل في وضع البرودكشن. فهي صراحة مكتبة قوية، ولكن فريم ورك قوي، ولكن مش سهل ومش بسيط ومش صغير. خلينا نبدأ أولا بناخد نظرة يعني على الستراكتشر العام تاع المشروع. في عنا الملف اللي هو خارج السبرينج، الجرادل، البيلد دوت جرادل. هذا للكونفيجريشن للجرادل اللي هو برضه بنتعلمه في البروجكت. يعني لو ان شاء الله نزلت البلاي ليست راح ابدا بداية من الجرادل. ايش هو الجرادل؟ الجرادل شيء والفريم ورك كلها شيء ثاني. الجرادل هو dependencies manager، يعني اللي راح ينزل لي الجارز الخارجية اللي راح استخدمها في البروجكت، سواء في الكومبايل تايم او في الران تايم او في كلاهما. والجرادل حاليا يستخدم في اغلب الابليكيشنز اللي بتستخدم يعني في وضع البرودكشن للجافا. بسهل كتير شغل من اللي احنا بنشتغله بالعادة في ايدينا بالمشاريع. هنا بالجرادل انا بس عامل استيراد لمجموعة dependencies راح استخدمهم في البروجكت تبعي. بحدد وين السورس يعني اللي راح اعمل له رن للبروجكت من خلاله. وطبيعي برضو الجرادل بدير عمليات الكومبايليشن والبيلد للبروجكت. يعني بيشتغل شغل كتير من اللي احنا بنشتغله بالاي دي اي، مرات بايدينا. بريح من ناحية هذه الامور. بروجكت السبرينج بشكل عام في اللي بيلزم الابليكيشن دوت بروبرتيز. هذه
اللي هي البروبرتيز تاعت البروجكت. السيرفر بورت اللي بيشتغل التومكات سيرفر وين. عندنا ال H2 database، عندنا ال GPA configuration تاع ال GPA، الكونفيجريشن تاع برضو الداتابيز اللي هو اليوزر، بيانات اليوزر. الامور هذه كلها بتتخزن هنا الاند بوينتس، انه هل بدي اياه يعرض لي الاند بوينتس يوقفها لما اعمل ايقاف للمشروع. اكيد هذه الكونفيجريشنز لو ما كانت موجودة في ديفولت كونفيجريشنز موجودة من السبرينج بوت، وهذه هي قوة أو ميزة السبرينج بوت عن السبرينج. هي تقريبا نفس الفريم ورك، ولكن مسهلين فيها كتير على المطورين موضوع الكونفيجريشن، مريحيننا من كتير أمور، على رأسها الكونفيجريشنز هذه اللي كان المفروض انه يكون هذا ملف مليان احط فيه كل حاجة اجباري، اعمل لها كونفيجر. هلقيت كل حاجة كونفيجرد على default value، واذا انا بدي اغيرها بغيرها من هان. عندي الملف الرئيسي اللي فيه المين، بس بأعطي النوتيشن هذا. طبعا النوتيشنز برضو موضوع مهم ولازم نتعلمه قبل ما نبدأ في السبرينج بوت، لانه السبرينج بوت بيزد على النوتيشنز. فلازم تحط النوتيشن سبرينج بوت ابليكيشن، وهي لحالها راح تتولى كل السحر. بعد هيك هي اللي راح تعمل التومكات سيرفر، هي اللي راح تحدد انه من هنا راح يبدأ تشغيل البروجكت تبعنا. بعد هيك في المين مستدعي انا الميثود رن، لازم استدعيها هذه على نفس الكلاس المين هذا، والارجيومنتس اللي بتتمرر لي من اليوزر، عشان لو بدي اشغل الابليكيشن بارجيومنتس امرر هذه الارجيومنتس للسبرينج بوت. بعد هيك انا ضفت مجموعة امور للابليكيشن تبعي. خلينا نبدأ تحليل من البداية، نفهم يعني شو هو اللي بيصير في اي ابليكيشن ويب، وبعد هيك نخش على الامور المتقدمة. الويب ابليكيشن بشكل عام يعني عبارة عن سيرفر وكلاينت. السيرفر او الكلاينت راح يبعت للسيرفر HTTP request، والريكوست هذا راح يعمل له هاندل السيرفر وراح يبعت ريسبونس بالمقابل. الكنترولرز هي الحاجة اللي راح تدير هذا الامر. الريكوستس عنا نوعين، البوست والجيت. يعني عنا مثلا هذه الميثود get mapping تعمل مانج او هاندل الريكوستس اللي من نوع get، اللي على الباث الاي دي اللي هو من API quizzes. او بداية هذا الكلاس ككل هو عبارة عن كنترولر REST كنترولر، ومستدعي فيه الفاليديشن ومستدعي فيه المابينج، يعني اي ريكوست على الباث هذا راح يجي للكنترولر هذا. اكيد راح تلاحظوا انه شوية الكلام فيه خربطة، شوية في حاجات جديدة، وهذا طبيعي جدا انه البروجكت يعني نقلة من جافا عادية ل notations مثلا ما كناش نعرف فيهم، ويب اغلبنا ما بيعرف عنه. المهم، فالان هنا لما اجي اخد get mapping، يعني لما يجيني request من نوع get، راح تتنفذ هذه الميثود وراح ترجع لليوزر الكلام اللي هان على شكل response. بكل بساطة انا هاي اللي بدي اياكم تفهموه مؤقتا، يعني هذا اللي بيلزم. لكن عشان نعمل بروجكت زي هيك بيلزمنا وقت شوية عشان نوصل لهذه الامور. طبعا هنا بيعطيني errors عشان انه مش شايف اني عامل السيترز والجيترز، لكن برضو حاجة موفراها عندي السبرينج بوت اني بقدر اعمل سيترز وجيترز بالانوتيشن داتا، فبالتالي راح اعمل داتا. يعني لما اشغل ما بيجي compile time error،
ليش؟ لان انا مستدعي الانوتيشن داتا هذه اللي راح تعمل السيترز والجيترز على الكلاس اللي هي موجودة عليه. يعني هذا الكلاس annotated فيها، فبالتالي راح يكون في الداتا، برضو راح يكون في الكونستراكتور تاع ال all argument، وبرضو راح يكون في الكونستراكتور تاع ال no argument، ما بيلزم اعملهم يعني. عندنا كمان البروجكت. هلقيت خلينا نحكي عن تحليل البروجكت ككل. البروجكت فيه repositories وفي models، في controllers، services، و يعني تقريبا هدول هم اللي بكونوا البروجكت. الكنترولرز هي اللي راح تكون مسؤولة عن استلام الريكوستس من اليوزر وارسال الريسبونس، يعني هي اللي راح تتعامل مع اليوزر كما يعني ما بينم الاسم. كنترولر هو اللي راح يتعامل او يعمل كنترول للاكشنز تاعت اليوزر. الموديل بعد هيك هو اللي راح يكون في تخزين البيانات، او مش تخزين، هيكلة خلينا نقول البيانات. الريبوزيتوريز هي اللي راح تدير نقل البيانات بين الكود تبعي انا هام، بين برنامجي وبين الداتابيز. هلقيت بنشوف مثال على ريبوزيتوري والموديل وكنترولر اللي هو الكويز مثلا، او يوزر، يمكن يوزر ابسط، والسيرفيس. خلينا نبدأ أول حاجة من نقطة البداية تاعتهم، هي الريبوزيتوريز. لما أنا أجي أعمل ريبوزيتوري من اليوزر، فبالتالي صار في عندي مجموعة methods من الكرود repositories. كرود اللي هم create، remove، update، delete. مجموعة الفانكشناليتيز هدول بصير بقدر اعمل لليوزر اضافة للداتابيز، حذف، تعديل، او حذف او اضافة او تعديل، وبرضو ريد من الداتابيز، اقرأ اليوزر. methods ما بيلزم اتعامل مع SQL. هذه حاجة في السبرينج بوت او بتوفرها السبرينج بوت، اسمها الJPA، وهي مفيدة جدا وبتسهل جدا. يعني انا بصمم الموديل، والموديل تبعي راح ينعمل له جدول في الداتابيز تلقائي. الموديل راح يكون بالشكل هذا. طبعا احنا بنعطيه انه entity يعني جدول في الداتابيز، data يعني اعمل setters و getters تلقائي، all arguments constructor و no arguments constructor بلزموني يكونوا موجودين. وعندنا كل كولوم بعطيه annotation مناسبة له، يعني مثلا الاي دي هو راح يكون الاي دي تاع الجدول هذا، وراح يكون generated value يعني رقم تلقائي. طبعا انا عامل implementation لليوزر ديتيلز عشان يكون في عندي الايميل والباسورد، ويعني هذا بتساعدني برضو في لما اعمل authorization. لما يكون هذا الكلاس annotated انه user details، بكون في عندي get user name، get password، والامور هذه كلها بتكون يعني موجودة برضو من نفس السبرينج بوت عشان تسهل هذا الامور. ما يلزمني كل مرة اعمل انا اللوجيك من جديد لليوزر اكاونت، دايما اليوزر اكاونت له نفس التعامل، فهو بسهل علي هذه الامور. عندنا هنا JSON property access write only، يعني هذه الباسورد ما راح تنبعث نهائيا لليوزر. لما ارجع لليوزر حساب كريتيرن فاليو يعني يوزر، ما راح يرجع فيها الباسورد، راح يرجع كل اشي ما عدا الباسورد، الايميل، الاي دي، النيم، بس الباسورد ما راح يرجع. المهم انه بدنا نفهم الموديل هذا بيعمل تخطيط في الجدول في الداتابيز. الريبوزيتوري بتدير التخزين والحذف والقراءة والتعديل على الداتابيز. الكنترولر راح يعني يتعامل مع الانبوت من اليوزر ويرجع الاوتبوت. عندنا اخر حاجة السيرفيس. السيرفيس هنا اللي هي راح يكون فيها
هي راح تعمل يعني implement للuser details service اللي هي نفس الuser details من نفس الباكج. برضو حاجة موفرة لي إياها السبرينج بوت. لازم نعطيها مين الريبوزيتوري اللي راح تتعامل معها، واللي هي اليوزر ريبوزيتوري. الآن لما بدي أجي أعمل أي سيرفيس راح أخليها تتعامل مع الريبوزيتوري اللي فيها التخزين والحذف. لما بدي أجي أعمل لود ليوزر باي نيم راح أستدعي من الريبو اللي هو find by email ومرر له الإيميل تبعه. طبعا هذه الميثودز كلها بجيب لي إياها جاهزة استخدام الانوتيشنز سوري. طبعا في حال كان اليوزر موجود راح أرجع هذا اليوزر. في حال ما كان موجود راح أرجع له إنه اليوزر not found. يعني بس راح تتعامل مع عملية استدعاء اليوزر وتسجيل الدخول. بعد هيك الكنترولر قلنا راح يتعامل مع الانبوت والاوتبوت. الموديل راح يتعامل مع هيكلة الجدول، والريبو راح تتعامل مع التخزين والإضافة والقراءة من الداتابيز. بتمنى تكون وصلت صورة مبدئية عن ماهية السبرينج بوت، كيف بتشتغل. بعرف انه الاشي لازم يكون يعني شوية مطول، ولكن ما في مجال يعني انه اسجل حاليا بلاي ليست كاملة. فافترض انه هذا بيكفي عشان ناخد فكرة عن ماهية البروجكت. انا راح ارفع الكود عموما في الفيديو، وراح احاول اني اعمل بلاي ليست كاملة نعمل فيها البروجكت مع بعض من الصفر، ونبدأ نتعرف على الأمور العديدة الجديدة هنا في البروجكت، اللي هي بداية شو هو الجرادل، بعد هيك شو هي السبرينج وشو هو السبرينج بوت، بعد هيك الانوتيشنز والتعامل مع الانوتيشنز، بعد هيك يمكن الجي بي اي والاتش 2 داتابيز. راح نتعامل مع ادوات زي البوست مان اللي راح نبعت منه الريكوستس ونستقبل منه الريكوستس للداتابيز. راح نتعامل مع امور عديدة، بفضل انه نخليها لبلاي ليست، بلاش اضغطها كلها بفيديو واحد عشان يعني يكون الاشي مفيد. طبعا هذا من التجارب اللي كنت اجربها. الباجينيشن اخر اشي، امور شوية متقدمة ولكن مفيدة جدا ومحتاجة فعلا وقت عشان نغطيها كلها. نكتفي بهذا القدر، يعطيكم العافية، وإذا حابين نكمل خبروني. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.